أنا وداد كامل قعوار، إلي تقريباً بين 40 و45 سنة بجمع تواب فلسطينية وأردنية وقسم من التواب العربية. عشت في بيت لحم ورام الله، من أهم المراكز للتراث في فلسطين. بما أني كنت أشوف هالجدات وهالعمات والخالات والأميات قاعدين يطرزوا تواب إلهم، لأنه كان هذا تراثهم، تكون عندي حب ورغبة في هالتطريز هذا وهالتراث. من هذاك الوقت بجوز كان عمري 10 11 12 كونت هالحب للتراث اللي كنت أشوفه قدامي. وبعدين صرت أتعرف على تطور التوب، لاحظت التغيير بهالمجموعات، عاد طريقة جمعي صارت تتغير، خصوصاً مع حرب 67. ولاحظت إنه في كمان مرة هجرة، وكمان مرة المرأة الفلسطينية تركت أغراضها ومشيت. شعرت إنه مش بس القطعة مهمة، مهم أجمع المعلومات عن القطع. هاي المجموعة اللي لوداد قعوار حمت التوب الفلسطيني من براثن الاحتلال الصهيوني الإسرائيلي. حاول الانقضاض على كل ثقافة وتاريخ فلسطين وما زال. هذا بفرجينا قديش هاي المجموعة وضعها مع بعض، تكاثفها مع بعض، خلاها تكون شيء قوي وشيء مميز جدا بتاريخ أي شعب من شعوب العالم. لأنه التوب الفلسطيني اليوم كثير من الخبراء بيقولوا أنه واحد من أجمل الأزياء المطرزة بالعالم. صار إنه عملي السياسي، عمل الوطني، إنه بس أجمع هالأغراض مع توثيقها. لما صارت مجموعتي موثقة جابت اهتمام أكثر، وعملت معرض في كولون. وبعد هذا المعرض ضل داير 20 سنة في أوروبا. بالصيف يومياً بيجيني تلفونات من ناس بدهم يجوا بأولادهم يشوفوا المجموعة، خصوصاً اللي بيجوا من برا، وخصوصاً محلياً عند الأولاد بحبوا يشوفوا المجموعة. فكرة المتحف بدأت تروق لي، لأنه لازم هالأغراض تنحط في المتحف، لازم ما تضل مسكر عليها أو تنعرض بس في أوروبا في الدول الأوروبية، لازم تنحط في معرض تكون في متناول كل هالفئات هذه. أنا ربيت ببيت شوي مختلف عن بقية البيوت، يعني كل هالنساء اللي الماما بنت مجموعتها منهم كانوا يجوا عنا كل يوم، فكانوا موجودين منه أنا طفلة لكبرت. الماما قضت حياتها عم بتجمع هاي المجموعة، فيها بلكي أكثر من 3000 توب، أكثريته فلسطيني وأردني، لكن في من سوريا وفي من مصر، في شوي من ليبيا، في شوي من اليمن، من السعودية، فهي مجموعة ثوب عربي. فهذا المركز اللي بدنا نعمله هو تكريم لحياتهم، عشان هيك المكان في روح جيرتنا، في روح الأرث المعماري تبع عمان، وهذا اللي بدنا إياه هو بالمركز، إنه يكون في روح النساء اللي شرينا منهم هاي التواب، روح الأفراد وقصصهم وحياتهم. من أهداف المركز هو إحياء التقنيات اللي هلأ عم تندثر. الأشخاص اللي عندهم المعلومات بالتطريز، بالحياكة، بالصباغة عم بيقلوا، مش موجودين معنا اليوم. فالمركز رح يعمل ورشات عمل مختصة اللي عم بتعلم أشخاص بعمق عن هاي التقنيات ليقدروا يستخدموها بعمل بتجديد التراث، أو ممكن ورشات عمل لناس بس بدهم يزيدوا معلوماتهم عن تراثهم. عندنا هذا المبنى اللي احنا هلا قاعدين فيه، أسسنا وسجلنا جمعية غير حكومية مع مجلس إدارة، وهلا احنا بطور التأسيس. احنا بدنا نطور موظفين مختصين وندربهم، احنا بدنا نبني المختبر اللي هو رح يحافظ ويعمل وقاية لهاي المجموعة، احنا بدنا نطور الأرشيف اللي هو تسجيل كل قطعة والمعلومات عن كل قطعة. هذا كله عمل ضخم. كتب تاريخ فلسطين بعدة أشكال، ولكن أجمل
شكل وأعمق شكل لكتب في تاريخ فلسطين كتبته نساء فلسطين من شمالها إلى جنوبها بالإبرة اللي طرزت في نساء فلسطين الأثواب التي لونتها الشمس، كما كان عنوان أحد الكتب اللي عن مجموعة وداد قعوار. إحنا حابين هذا المركز يكون ملك للجميع، إذا هن موجودين بالأردن أو خارج الأردن. عشان هيك إحنا رح نفتح باب التمويل لأي حدا مهتم بإحياء التراث العربي. هاي أكبر مجموعة عربية، أكبر مجموعة فلسطينية وأكبر مجموعة عربية، ولازم تنعرض في متحف. ما بصير هالمجموعة تضل مسكر عليها في تسويق.